السلام عليكم اخوان، انا كنتواجد دابا في شخيبول، في مطار شخيبول في امستردام في هولندا. كنت دايز وشفت واحد الحاجة ما عجبتنيش، ضرتني في خاطري بزاف، اللي هي الخريطة المغربيه. كما كتشوفوا حنا نمشيو نجيبو نشوفوها كاملين. صدفة انا كنتجول هيدا في المطار، بس عندي واحد الطياره. دابا كنشوف بان الخريطة ديال المغرب ناقصه. ها انتم كما كتشوفوا الاخوان، ها انتم كتشوفوا. دابا انا عامل الكاميرا نحاول نبين لكم مزيان. شوفوا واحد المنكر العظيم، ها هو هذا هو المغرب، وهنايا عاملين الصحراء المغربية كتبين Western Sahara، يعني الصحراء الغربيه. وهذا الشيء هذا ضرني بزاف، ولهذا انا مشيت شريت واحد potlood، واحد bic، باش نبينوا للعالم بان المغرب هذه ماشي هي الصحراء ديالو. كما كتشوفوا الاخوان، المغرب كيبدا من هنا، باش نصحوا العالم في هاد الهولنديين. وهذه رسالة لكل المغاربة اللي كاينين في العالم، بان يشوفوا خريطة المغرب دائما كيعملوها ولاد الحرام ناقصه. المغرب شوف كيعملوا حد هنايا وكيقطعوها، ولكن الصحراء ديالنا وصلت حتى لهنايا. الصحراء مغربية ابا عن جد. ها هي المغرب ديالنا هو هذا. وهنايا كتبين Western Sahara، غنضربوا لها Western Sahara بحال هيدا، ونعملوا الصحراء Maroc، Maroc، الصحراء مغربية وماشي ja. Oh, ik weet niet. Geen idee. Mag niet opschrijven. Ja, nee, hier. Ja, maar dit is Marokko tot hier, niet hier. Ja, maar u mag daar niet opschrijven. Waarom? U krijgt problemen. Met... Nee, maakt niet uit. Ik doe het, geen probleem. Ja, maar Marokko tot hier, tot hier. هذه واحدة ماشي كتقول لك، قالت لك mag niet، قالت لك ممنوع ترسم بحال هيدا، فهمتيني؟ جابت لي الرعاده مثل الحرام. وهذا الشيء كنقول لكم الاخوان، هذا الفيديو هذا عملوا له partager. وهذا الشيء كاين في اوروبا بزاف، هذه الخريطة منقوصه كاينه في اوروبا، كاينه بزاف. وحنا بغينا اي واحد يشوف هذا الفيديو هذا فيما شاف شي خريطة المغرب ناقصه يكملها. وهاد الحدود هذه الوهمية ما كايناش، هاد الحدود هذه ما كايناش. العيون الداخلة المغرب من طنجه لكويره، كما قال محمد السادس، الصحراء مغربية وستظل مغربية ترث الله الارض ومن عليها، فهمتيني؟ وحنا المغاربة ما فرطوا حتى شي حبه من الصحراء ديالنا. ها هي دابا انا خليتها التاريخ باش اللي يجي يشوف هذا الشيء هذا كم عاملين في الصحراء، رجعت الصحراء Maroc، الصحراء مغربية ماشي الصحراء. وهاد الجيران ديالنا هادو الله يهديهم، هاد الجيران ديالنا هادو اللي هنايا الله يهديهم مساكن، خصهم واحد الطريف هنايا اللي عمرهم ما يحلموا به. هادشي كامل خصهم الطريف هذا، وهذا كيحلموا، فهمتيني؟ واخوان السلام عليكم. هذه الروح الوطنية اللي خلتني نعمل هذا الفيديو هذا، وكنتمنى اي واحد يشوف شي خريطة بحال هيدا في العالم يكملها ويجي واحد القناة بحال هذا كيعمل غير اورو ويصحح الراية البلاد ديالو، لان بلادنا كتبدا من هنا وكتسالى هنا. والسلام عليكم، viva المغاربة الحرار.